যে আপনারা কাতার মেহরবানি করে না থাকে আমরা মুক্তি হয়ে এই ত্রিশ ইমামের পিছনে রাজার নামাজ আদায় করছি আল্লাহ

الله اكبر الله اكبر الله اكبر الحمد لله رب العالمين نعبد وإياك نستعين إذن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المكتوب عليهم ولا الضالين ei no i <laughs> mean

منها الأشقي الذي يصلى النار الكبرى Hello. Oh. Oh my <مضوع> السلام عليكم ورحمه الله <applause> السلام

Bye. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله به فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله إله قال الله تعالى يا أيها, ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر من أيوة كل عام الله تعالى ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم صدوركم ومن يطع الله رسوله فقد فاز فوزا عظيما الله اكبر الله اكبر قربنا فتقبل من علينا. ولم يتقبل من الآخر. قال إنما يتقبل الله من المتقين. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. ولله الحمد قال الله تعالى. وقال يا بني إن فتلدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله بالذنب وناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد وقال. ولكن أنا كنت منكم وقال به ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين الله اكبر الله اكبر لا إله إلا الله اكبر الله اكبر لله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين والمسيح الدين

ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله وهجرته إلى الله ورسوله ومن كان هجرته إلى الدنيا يصيبها أو إلى إمراة يرجعها وهجرته إلى ما هاجر إليه الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله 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 أكبر ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب إن الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله

تعالى عليهم أجمعين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين خاصة المسلمين بنغلاديش يا رب العالمين وخاصة جميع بلاد المسلمين يا ارحم الراحمين وطا سنتي بناتي فلسطين والمسجد الأقصى يا أرحم الراحمين اللهم انصر قومنا المجاهدين في فلسطين اللهم انصر قومنا المجاهدين في فلسطين اللهم انصر قومنا المجاهدين في فلسطين وطيب راجيتي واصل الشيكاب الوطني كامل يا سبحانك إنا كنت من الظالمين، وإن لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، اللهم اشف الهم عن هازهم، اللهم اشف عنا الوفاء والكلا والربا والزنا والنهن والخشن، ما ظهر أوابد بدنياً أثر الجلال والإكرام، الله أكبر، الله أكبر، لا إلا الله اكبر الله اكبر ولله الحمد، اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء، وترك الشفا والسوء النكا، والشهوات بالعفا يا ارحم الراحمين، وصلى اللهم على كيد خلقه محمد واله واصحاب أجمعين আল খান সবাই বলুন যে আল্লাহ পরিবেশ দিলেন এখানে গত বলল কিছু হচ্ছিল

আমাদের আপনারা জানেন হাফেজ সাহেব হুজুর আহমদ মোহাম্মদ সাহেব হুজুর আমাদের সর্বশেষ করেন আব্দুর রহমান সাহেব অনেক মন করে আজকে তারা কিন্তু দুনিয়া থেকে চলে গেছে তো আমি আজকে অনুরোধ করবো আমাদের উস্তাদি আপনি আমাদের উস্তাদ সমতুল্য

加油。Yeah.